عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. ما بقى والو لرمضان ان شاء الله سبحانه وتعالى، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامه. واليوم بغيت نشارك معكم السفوف، راني قديت كلشي وطحنت كلشي، بغيت غير نشارك معكم الطريقة كيفاش كنخلط. المهم قبل ما ندوزو للمقادير غنطلب منكم ثلاثة ديال الحوايج، حوايج بساط. ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime، شي commentaire زوين، هادشي اللي كنطلب منكم فقط. ايوا ندوزو دابا للمقادير. عندي هنايا درت هنا 3 كيلو ديال الجنجلان محمر ومطحون، وعندي هنايا 4 كيلو ديال الكاوكاو، جوج بيض وجوج حمر، حمرتهم غير في الفران وطحنتهم. وعندي هنايا 2 كيلو ديال اللوز. المهم اللوز اللي بغيت نزيد نشرح لكم مزيان هذيك المرة في الفيديو اللي قبل منه فاش دوزت لكم كيفاش كنقلي القوام ديال السفوف، ما فهمتش انا كيفاش ما درتش هذيك، راه يعني الطريقة كيفاش درت اللوز واحد الطريقة درتها هذا العام، طريقه صراحة زوينة. اللوز شديتو حمرتو عند القلاي بالقشور ديالو. ملي تمشيو عند القلاي غادي تقولوا ليه حمروا لينا اللوز بهذيك الرملة ديال البحر، كيفاش كيقليو هما كاوكاو واللوز ديالهم وداكشي، غادي تقول لهم حمروها ليا في الرملة ديال البحر. كيتحمر بالقشور ديالو وجديتو وطحنتو بالقشور ديالو، وما نقول لكمش المذاق والله العظيم الا زوين زوين زوين. وكتوفري عليك هذيك التماره اللي كتبقاي تماره كتفسخي اللوز وتعاودي تحمريه في الزيت، الطريقة والله ما تجي زوينة قسما بالله. انا الطريقة اللي درت هذا العام عجبتني بزاف بزاف. اولا صحية، ثانيا ما فيهاش تماره، ثالثا المذاق يا سلام، غير جربوه على حسابي انا. ندوزو هنايا عاوتاني عندي هنا 4 ديال القرفه. القرفه انا كنشدها كنغسلها وكنسخنها شوية وكنطحنها ونغربلها. عندي هنا مسكه الحرة، المسكه الحرة كتشدوها مع شوية سكر glacé وكطحنوها، كتدقوها سكر glacé، الا ما درتوهاش مع سكر glacé غتلصق لكم كلها في الدقاق. عندي هنا النافع وحبه حلاوة، عندي 4 ديال النافع وحبه حلاوة، هذيك 4 بيناتهم البلدية والروميه، جبتهم حمرتهم غير شوية، ماشي تحمر غير سخن شوية مزيان وطحنتهم، طحنت وغربلتهم. وعندي هنا كيلو ديال السكر glacé. السكر glacé غادي نديرو على حسب الذوق، ماشي غادي ندير كيلو كامل، غندير شوية بشوية حتى نوصل لهذاك الذوق اللي بغيت انا، هذيك الحلاوة اللي بغيت انا، حيت كل واحد والطريقة ديال الحلاوة اللي كيبغي. كاين اللي كيبغي السفوف يكونوا حلوين، كاين اللي كيبغيهم غير شوية. المهم حنا غادي ندير القياس الحلاوة اللي بغيت انا، وانتم عاوتاني كيبقى لكم الاختيار. وندوزو للتخلاط عاوتاني. دابا هادوك القوام اللي درت هنايا في البانيو كتشدوهم ضروري، كتشدوهم كتبسبسوهم هكا باليدين، لان حيت فاش طحنتها ودرتها في السطل كدير دوك الكركوبات هادو، خص ضروري تشدوها كاع ديروا ليها باليد هكايا حتى تفرتت بحال هكايا، تشدوها ترملوها بحال هكايا. نمشيو بهاد الطريقة هادي هكا هكا. دابا نزيد اللوز، كما راه قدمت لكم الطريقة ديال اللوز كيفاش كنحمرو كيفاش تكرو. ما عرفتش كاع كيفاش حتى ما حطيتش الفيديو ديالو، ما حطيتوش في الفيديو، ما عرفتش، كيكون الضغط واخا تفكرت تعيا يعني الانسان تينسى. نزيد دابا القرفه، غندير دابا ديك المسكه الحرة. على فكرة المسكه تكون هذيك اللي كيعبروها بالغرام، راه ماشي هذيك اللي تكون في ميكات في الشاصيات، هذيك راه غير deuxième، هذيك اللي كتكون في كيكون يديروا في واحد القرعة وكيبقى يعبروها لك بالغرام، راه 10 دراهم فيها شوية. ودابا غادي ندير النافع وواحد الحلاوة. سكر glacé ما غاديش نديرو دابا، هو حتى الاخر غنخلط كلشي حتى نقص المسوس للوالده عاد غندير سكر glacé. ايوا غنخلطو بحال هكايا كاع هاد النواشف، خلطوهم مزيان، تتخلطوهم وانتم كديروهم هكا بحال اللي كتفتلوا الطعام، حتى يتجانسوا كاع العناصر، يعني يتخلطوا مزيان، يوليو مرملين بحال هكا، ما يبقاوش فيهم كاع دوك الكريكيبات. ايوا دابا خلط كاع هذوك القوام ديال السفوف، خلطهم مع الطحين، طحين محمر. كاين انا درت نص طحين محمر والنص اخر الزرع مقلي، وهداك الشيء الطحين ديالو تا هو محمر. خلطهم دابا، نخلطوهم هكا كاملين وديروا نفس الطريقة بحال اللي كتفتلوا الطعام باش يتخلط الطحين، يتخلط مع كاع هذوك القوام ديال سميتو. ايوا دابا نقص هنا اللي مسوس، عاد غندير دابا السكر وندير الزيت، وهذا غنخلطو بوحدو ما غنخلطوش مع الاخرين. دابا غندير السكر glacé، غنبقى ندير غير شوية بشوية حتى نوصل لهداك الذوق اللي بغيت انا. وعاوتاني نخلطو ثاني، نرملو نفس الطريقة. ايوا عندي دابا هنا الزيت اللي غنخلط به هذوك كاع دوك النواشف. عندي الزيت، زيت المائدة، ما درت هذا العام ما درت لا زيت البلدية لا والو، درت غير زيت المائدة باش كنطيبو. طيبتها البارح وخليتها حتى اليوم بردات، عاد نخلط بها. ايوا ندير دابا الزيت حتى هي نفس الطريقة كيما تدير للسكر كنديروا للزيت، بقاي تخوي بشوية بشوية باش ما تجيكش مزيته بزاف وما تجيش عاوتاني ناشفة. دابا غنبقى نعلك بحال هكايا، بحال كندير العجينة. هنا نبقاو نخدموا الكف ديالنا. ايوا دابا بقى لينا غير نعمر في السطل. ودابا بعد ما سالينا السفوف الحلوة، دابا غنبداو في السفوف المسوسه ديال الوالدة ديالي. ها هو نسيت قبل ما شاركت معكم شوية ديال الملحة، غندير شوية ديال الملحة غير قبيصه الملحة وصافي. ودابا غندير الزيت. هي ندير لها نفس الطريقة، بقى ندير شوية الزيت ونعلك، ندير شوية الزيت ونعلك. الوالدة ما غنكثر ليهاش الزيت، غنخليها ليها شوية ناشفة. نمشي بهاد الطريقة هذه. ايوا دابا من بعد ما سالت الخلاط، ها انت راه خليتها شوية مرمله، ما درتليهاش الزيت بزاف. دابا غنديرها في هاد البطاطا هادي. ايوا دابا ساليت القوام اللي عطاني هو هذا. عمرت هاد السطل هذا وهذا هاد الباطه وهاد الباطه هادي الاخ ديالي، وهذه ديال الوالدة المسوس هو هذا. ايوا كنتمنى يكون الطريقة ديالي نالت الرضا ديالكم وعجباتكم. جربوها غادي تعجبكم الطريقة ديالي. ايوا نخليكم ان شاء الله في الصحة والسلامة حتى الفيديو قادم ان شاء الله يا ربي. مع السلامة.